سلام كم يتسأنحو كبرات تخطاتلتنا الزبايتنا ميديا أيون نزس عزحرنا يوم حدش زيناتات حيزنا مزينا لنا وانا وزخونو زيناتاتنا بقوانا نخبز حكم حدش تزخونكم سابسكرايب مقبارا يترسعون شير لايك بمقبار ون كتتوابعنا بخبرنا عدم زاتا زوناراتن كالوت جنباراتن زتجمرة متقعة سبر زينا حيلس امراز جمرة كبير وقع انقس قاسنا بقارات كيلان بسالستا جنبارات وقع مجمارو يفاوى مقلسين تلخو أرمع سرت حموشتا بعواتي عجب كم زلو زقال استقوس حابريتا مقراص مسمرات قربات وار RSF ودقات حبرات عرب إمريتن مرد نبلس أقنا سالاسامي إتاو سلطان تركبو صمدا قارص زبل حدش دردر أبي أحمد كبراتنا نايزي أمون نايكالوتن بركز بل معبالتاتن كنكافلكمينا كتكتاتلنا بخوران عدمكم كاب جنبارات زترخب حبريتا كم زجلس أو بلسجنا كبير وجا خفيته كم زركب تحبيرام بلسجنا علاو زخنا ناي درون يخونا إجرنا سراويت متقعتات كجبر انتز أنا حقوا سراويت تجري ناي مكل خالص وقم تطرح خوسج كم زأنها كاب جنبارات زترخب حبريتا يرد أبز حج أوان وجا أبز تفل عليه جنبارات النقص على كم زخنا زحبروا في الفلاتنا نبرا مررح وحد زخنا جبروا أسرات جنت وجا حجي أي تجمرا كابز جمروا كاس أني حلا كبر لجليس الله جبروا أسرات نريبورتر أبز هباق على محتات كم زجلس أتام وجا زكايد لهم بجنبارات معراب تجراي بجنبار دو تجراي بجنبار بيشانقل جمزن كم زخنا جليس الله سلازة دما نبار تاقادا جبرو أسرات مستقرايت أورنت كابز جمرس أني حالو كبل حبيرو اللون أزي كم زيلن حالو بزيت فرالي جنبارات وقع كم استجمرات حبيرو كابدو جنبار زترخب حبريتا كم زقلس أو أبزاتا كبير وقع غصل كم زلو تحبيرو بمسارات أتي استرخب حبريتات وقع زتجمرا ورار تحايلتات قبل على سراوي تجراي متقعته بمخفاطة مية كبلو تنتنتي قالت أتوقع بخبيد برات وانز تحجزا كم زخنا زقلص في الفلاتنا أتسأرة تجراي زخنا حيلي حرام مريت ونساتف كم زلا قليص إذا حيلة بسراويت بالسكنة تحزيلة وبزح جزينا وتجراي تحسن متعوق فتن تزأن حقا بتدقاقا مكم زفشلون كبير قد عط بس حيوان دحريت كملس كم زأنا حن دا تتبس أني أيام أتحج تجمير زلا متقعته جنابدو تجراي جزءاتات نمقصص أرز على من جزيف حيل كم زخنا كابت جنبارز ترخب حبريتا يرد سرعات بالسجنة أورما عبرت وجه نايدرون أوبريتاراتن كالوتا حيل أير زلو سب مويان قدمي 15 سنة مدلواتم نخود وقت انت إزاز كم زم حلالة فشل خزوات حبريتا يرد بتمساسال من قدي ناي سراويت مدلواتن مقعزات وارن حويس قدميت زتوحل معلتن خود دقت إزاز بزهابو مسارات أو استفرالي جنبارات ناي سراويت مسقعني أصوارن كالوت قرباتن مقعازي جبر كم زلو زترخوا حبريتا يرد يخون بار سراويت بالسقنا بزتفلالي جنبارات متقعته كم زجمرن ات جنبار زاتاون أكالتي أبلع على تجراي تحسب زلو متقعته مخانون داتا جلس أيركب اتي بزاتا زتجمرة وقي أغصل كم زلو زجلس أفلفلاتنا بتمساسال بأنفت عفار ون وقي كم استجمرة تجليس اتي بعفار زون 4 استجمرة ون بتعماص حيلة تجراين مشارختون زتجمرة مخانون زترخب حبريتا يرد كابت جنبار زترخب حبريتا كم زجلس سراويت تجراي بزوسرو نايس أرا متقعت سقم تحيل خدمساس كم زجبرون سراويت تجراي ون زون 4 كم زتقصاص أران تفليتون كابت جنبار زترخبت وسخ حبريتا كم زجلس سراويت تجراي كاب زون 4 ون توسخي ورداتات عفار بمقصصار ورارين قرب زتقمر لزنبره مسمر كم زقارص غليص مالون بلصقنا بزكاد عزو اخيبا بتجنبار زلو حيلتات صمدو مالته ون سراويت تجراي عماص حيل عفارن سراويت ايرتران مسمر جبوت اديس ابا خو قواصصار وي خل اياميلو كم زغمغمز ترخب حبريتا يرد سلازة دما سراويت تجراي بتناي حج قسقاس انت قاصيلة مسمار كقارصو كم زخل كابت جنبار زترخب حبريتا يرد بالسجنا نتجراي بترجع درون النفرتني يلا أخنت هاللوان بدرون أنت تأمامنا نقع بفلايا بمقلن عبشران تتخلص على درون تكنولوجيا جنة تجراي ملء بزت أمام جازك كلاخل كم زخانة زترخب حبريتا يرد
እዚ ከም ዘኢለን ሃለወ ናይ ህጹጽ ደጋፍ መስመራት ምዕጻዎም ስዒቦም ብሰራዊት ትግራይ ዝምራሕ ሓይሊ ጽምዶ ናብ 4 ኪሎ ጉዕዞ ከም ዝጀመረን ብዙሓት ግዝኣታት ከም ዝተቆጻጸረን ተሓቢሮም ብሕቡራት ዓረብ ኤሚሬትን ብብልጽግናን ዝሕገዝ ህጹጽ ደገፍ ወሃቢ ሓይሊ ሱዳን ኣብ ዝሕጂ እዋን እናፈረሰን ሙሉእ ብሙሉእ ኣብ ዝሽነፈሉ ደረጃ ከም ዝበጽሐን ካብ ሱዳን ዝተረኸበ ሓበሬታ የረድእ። እዚ አንጻር ብጀነራል አልቡርሃን ዝምራሕ ሰራዊት ሱዳን ዝቃለስ ሓይሊ ብሰለስተ አንፈታት ቀረባ ጿሪ እቱ ከም ዝነበረ ናይ ኢንተለጀንስ ትካል ይፋ ከም ዝገበሮ የረድእ። እቲ ቀዳማይ ቀረባ ጿር ዘእተወሉ መስመር ብሊብያ እንትኸውን ሕብራት ዓረብ ኤሚሬት ካብ ሊብያ ተሸኒፉ ምውፅኡ ስዒቦም እቲ መስመር ከም ዝተዓፀወ ተፈሊጦም እቲ ካልኣይ ቀረባ ጿር ዘእተወሉ መስመር ድማ ካብ ቻድ ናብ ዳርፎር እንትኸውን ኣብዚ ቀረባ እዋናት ምስ ሰራዊት ሱዳን ኣብ ዝተገበሩ ውግኣት بخلت أنفتاز نبرو دلدلات كم زفرسون مسمر سراوي السودان مقوط صارو سعيبهم ملبو ملأ كم زتعز أو مجلس سبع سلطان سودان يرد اتصال ساين نايمود أطان زخنا مسمر قرباز وارد ما بأنفت إثيوبيا كم زخنا زجلس أتنا إنتليجنس تكال أبلو نايل بزجبر زلو وقعتن سراوي تصمدو أبيشانقول قوم زورداتات مقوط صارون سعيبو قرباز وهر حسوس دقفوها بحيل السودان كم زتوسنا اتتكال حيزو وزوص حابريتا قليزو ألام حجي استرخب سبر زينا كم زقلت أدما سالست حيلتات صمدو تمرات فتيرام أبيشانقول قوم زاب زركب سراويت بلسقنا متقعت كم زخفتو تقليزو እቶም ብጥምረት ኣብ ውሽጢ ቤሻንጉል ጎሙዝ ጥቅዓት ዝፈጸሙ ሓይልታት ድማ ሰራዊት ትግራይ ዓማጽ ሓይሊ ቤሻንጉል ጎሙዝን ፋኖን ከም ዝኾኑ ተሓቢሩ ኣሎ። እዞም ሰለስተ ሓይልታት ብሰራዊት ሱዳን እናተደገፉ ናብ ቤሻንጉል ጎሙዝ ብምእታው ኣብ ልዕሊ ናይ ብልጽግና ሰራዊት ካምፕ መጥቃዕቲ ዝኸፈቱ እንትኾኑ ዝኸፈትሉ ቦታ ድማ ሸጎሌ ከም ዝበሃል ተገሊጹ ኣሎ። عماس جنرال حمدان داغالو اتا انكو قربا صوار زتولا مسمر بانفت ايثيوبيا زلا مسمر كيتعصون مكل خال صفيح مدقعتي فصم كوان تحلوان غسغاس سراوي السودان حيلتا صمدون جن كعقتو كم زي كالن حيلتا صمدو صفحت غزاتات بيشانغول غومز يقصاصرو كم زلاون تغليصم سلازي دما ازام بسراوي السودان نتحجزو كلل بيشانغول غومز يقصاصرو كم زلاو زنغرلهم زل حيلتات سلسته علامات كم زحزو زترخب حبريتا يرد እቲ ሓደ ዓላማ ኣብ ቤሻንጉል ጎሙዝ ናብ ህጹጽ ደገፍ ወሃቢ ሓይሊ ሱዳን ቀረባ ጿር ዘመሓላለፈሉ መስመር ብምዕጻወት ሓይሊ ቀረባ ጿር ክስእንን ብሃገራዊ ሰራዊት ሱዳን ክሰዓረን ምግባር ከም ዝኾነ ተገሊጹ እዚ ሓይሊ ብሕጽረት ቀረባ ጿርን ካልኦት ቀረባትን ተስፋ ቆሪጹ ከም ዝርከብን ጀነራላት ተዓማጽ ሓይሊ በተደጋጋሚ ምስ ሙሉእ ሰራዊቶም ሃገራዊ ሰራዊት ሱዳን ኢዶም እናሃበ ከም ዝርከቡን ዳተጸብጸበ ዝርከብን ትኸውን ኣንፈት ኢትዮጵያ ዝቀርበሉ ዘላ ኣጽዋር ጠጠው እንተይሉ ድማ እቲ ሓይሊ ሙሉእ ብሙሉእ ሃገራዊ ሰራዊት ሱዳን ኢዶ ከም ዝህብ ወተሃደራዊ ሊቃውንቲ ይገልጹ እቲ ካልኣይ ዓላማ ናይቲ ናብ ቤሻንጉል ኣቲ ምጥቃዕቲ ጀሚሩ ዘሎ ሓይሊ ድማ ሓይሉና ጠናኸረ ናብ 4 ኪሎ ምግስጋስን ስርዓት 4 ኪሎ ካብ ስልጣነ ምእላይን ከም ዝኾነ ተፈሊጡ ደጋፊት ብልጽግናን ህጹጽ ደገፍ ወሃቢ ሓይሊ ሱዳንን ዝኾነት ሕብራት ዓረብ ኤሚሬት እውን ብምጥቃዕቲ ኢራን ቁጠባ ኣብ ከቢድ ቁልውላው ከም ዘሎን ኢንቨስተራት ካብ ዱባይ ካልኦት ከተማታትን ቢሮኦም እናዓፀወ ድሕሪ ምጽናሕ ሕጂ ግን ኢራን ንምኽሓስ ከም ዝተስማዕምዐ ተፈሊጡ ኣሎ። ሕብራት ዓረብ ኤሚሬት ምስ ኣሜሪካን እስራኤልን ብምዃን ኣብ ልዕሊ ኢራን ከቢድ ጉድኣት ከም ዘብጽሐት ዝፍለጥ እንትኸውን ኣሜሪካ ድሕሪ ሕጂ ንሃገራት ወሽመጥ ዓረብ ክትከላኸለለን ዘይትኽእል ምዃና ዝተረድኣ كمن حبرات عرب إمارات زبل هاجرات كحسها كحس نتعارق إيلان إيران بزقرب أو حسن مسارات حبرات عرب إمارات إيران 10 بليون دولار كحسها سند كم زتفرارما فارس نيوس حزات زوز أتصابير الدم زاجي دوان كابت 10 بليون دولار 3 بليون دولار إيران كم زتخافل تفليتهم سلازي دما وانا دقافيت بلصقنان هصوص دقاف وهاب حيلن زخون حيل سودانن زخونات حبرات عرب إمارات بإيران بزبصحة كبيد عنوات قطبة أو كبيد قلولاو كم زلو زفلت انتخون كاب زبتو وساخة دما 10 بليون دولار نإيران كحسا تخفل كم زلا تفليتو الله نزي سعيو دما بحبرات عرب إمارات زدقاف حيلتات مالت وين بلصقنان هصوص دقاف وهاب حيل سودانن نايك عرب حسرات كاقاطمام كم زخقل تنتنا قلص إيركابام أزي كم زيلن حالو فانو سالاسامي إتاو سلطان كتوهاب برتاو قالسة طوابل زبل مدرادر كم زقربلو تفريطهم سلطاني ياب كبيد حدقا ايزا ليلو كم زقمقمن حيلتات صمدو كاب سلطاني كاليني ايوميلو كم زدمدمن زتقلص اسرعات بلصقنا حيلتات صمدو نمبتانون مس ايرتران مستقراين عرقان تفتناكوا كم زيتعوتا كقلص انيحيو
ሕጂ ድማ ብልጽግና ክልል ኣምሓራ ንፋኖ 30 ሚእታወናይ ተኸልል ስልጣን ተረክበና እዮም ዕጥቃዊ ቃልስኻ ጠጠው ኣብል ዝብል መፀዋዕታ ከም ዝቐረበሉ ካብ እሙናት ፍልፍላት ዝተረኸበ ሓበሬታ ይረድም። ፋኖ መፀዋዕታ ብልጽግና የቕበሎ ዶ ይነፅጎ ንቕድሚት ዝረአ ጉዳይ እኳ እንተኾነት ሕቶ ግን ከም ዝቐረበሉ ተፈሊጡ ኣላ። እምበኣርከስ ክቡራት ተኸታተልትና ዜናታት እዚ ዕለት እዚኦም ይመስሉ ነይሮም። ኣብ ጉዳይ ትግራይ ኤርትራን ኢትዮጵያን ከምኡውን ህልወይ ምዕባለታት ቀርኒ ኣፍሪካ ብዝምልከት ትኩስ ምዕባለታት ንኸበፅሐኩም ሓድሽ ዝኾንኩም ሳብስክራይብ ምግባር ኣይትረስዑ፣ ሼር ላይክ ብምግባር እውን ከተተባብዕና ብኸብረ ንዕድም። ሓድሽ ዜና እንተለቀቕ ኖቲፊኬሽን ንኸበፅሐኩም እውን እታ ናይ ደወል ምልክት ክሊክ ምግባር ኣይትረስዑ። ሰላም